كيف نتوما مزيانين؟ نتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم، تستمروا بالصحة والعافية. معكم خديجة من قناة وورد اوف توجا. اليوم جيت نشارك معكم هاد الخبيزات اللي كيجيو رائعين، خبيزات بدون دقيق، صحيين مليون في المئة، صالحين لصحاب السكر، الكيتو ولو كارب والناس الحمية اللي كيبغيو، وصحاب الجلوتين اللي عندهم حساسية للجلوتين تا هما صحيين صالحين لهم هاد الخبيزات هادو اللي كيجيو رائعين. كيف ما كتشوفوا كيجيو مفشفشين وكيجيو منفخين ومحمرين مزيونين. واللي كيشاهد القناة ديالي أول مرة ما يبخلش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل جديد، وبارطاجيو هذا الفيديو إلا عجبكم مع الأحباب والصحاب باش تعمل فائدة. ندوزو للطريقة والمقادير في نفس الوقت. كنحتاج واحد كاس د الماء دافي، كنوضع فيه معلقة صغيرة الخميرة الفورية، كنغطيه بالبلاستيك غذائي باش واحد 5 دقايق باش كتدفع لنا ديك الخميرة مع الماء. والمكون الرئيسي اللي نحتاجو في هاد الخبيزات هي زريعة الكتان الذهبية، هي الذهبية ماشي أخرى. نحتاجو هاد زريعة الكتان الذهبية كنحتاجو فيها 200 غرام، ماشي هاد البنية هادي لا، نحتاجو هاد الذهبية هادي. كنطحنوها على هاد الشكل هذا كترجع لنا دقيق. 200 غرام زريعة الكتان الذهبية كنطحنوها وترجع لنا بودرة. كنضيفو لها شوية د الملح على حسب الذوق. كنضيف لها معلقة كبيرة دقيق جوز الهند، ومعلقة كبيرة ديال البسيليوم أولا هي القطونة اللي كتجي على هاد الشكل هذا، سميتها البسيليوم فايبر، وكاينة كيقولولها القطونة، هذه هي القطونة. كنخلط هاد النواشف مع بعضياتهم بيد ما كيتجانس كلشي مع بعضياتهم، وكنوضعهم على جانب. كناخد واحد الإناء، هنا غادي نضيفو السوائل. كندي هنا واحد بيضة واحدة، نص كاس ديال حليب اللوز، وكنخلط مزيان ديك البيض مع الحليب، ونضيف لها معلقة كبيرة من خل التفاح، ومعلقة كبيرة من زيت الزيتون. نخلط واحد التخليطة خفيفة، وغادي نضيف داك كاس د الماء اللي سبقنا عملنا فيه الخميرة الفورية، ونخلط مزيان. وهنا غادي نفرغو داك السوائل على النواشف ونخلطو مزيان. هنايا كنفرغ داك السوائل ونخلط مزيان مزيان مزيان. راه محدنا كنخلطو وهي سبحان الله كتشرب داك السوائل. نخلطو مزيان مزيان باش كيتجانس كلشي مع بعضياتو. وهنا من بعد ما خلطتها كنغطيها بالبلاستيك غذائي، ونوضع فوق منها واحد المنديل، ونخليوها تختمر نصف ساعة. هنا من بعد ما فاتت نصف ساعة، من بعد ما اختمرت لنا، كنزولو داك البلاستيك وكنجيب واحد الإناء فيه شوية د الماء باش نبلو يدينا بالماء باش ما تلصقناش العجين، وكنعمل كويرات. وكنجيب الصينية اللي كتدخل للفرن فيها ورق الزبدة، وكنوضع داك الكويرات ديالي في اللاطة، وكنكون سبقلي سخنت الفران على 200 درجة. هاد الخبيزات ما كيحتاجوش يخمروا مرة تانية، مباشرة بعد ما كنكملوهم كندخلوهم الفران. وكنعمل الكويرات صغيرة الحجم نتوما كتحكموا فيه، بغيتوهم خبيزات كبار كتعملوهم كبابرين، بغيتوهم ستيتوين كتعملوهم هيدا ستيتوين. وهنايا كنبقى نكور الكويورات ديالي حتى كنكمل العجين ديالي. وهنا كنضغط واحد الضغطة خفيفة، ما تضغطوش بزاف يعني تقرصوهم بزاف، غير واحد الضغيطة خفيفة هيدا والسلام.
وهنا غادي نجيب الفرشاة ديالي كنبللها بشوية د الماء وكنوضع على الوجه ديال العجين باش يلصق لنا ديك البذور اللي غادي نعملو لها. هنايا عندي بذور الشيا مع شوية ديال الزنجلان الابيض اولا السمسم الابيض وكنوضعهم في الوجه ديالها كتزيين، والتزيين كيبقى اختياري، تقدروا تعملوا اي حبوب نتوما كتفضلوها. وهنا غنجيب واحد السكين اللي يكون هو حاد وكنعمل خطوط باش كتعطينا كيجيو داك الخبيزات مفلحين كيعطيو داك المنظر مزيون. وهنا كنعمل داك الخطوط بالسكين حتى كنكمل الخبيزات ديالي كاملين كندخلهم للفرن. وهنا خرجت الخبيزات ديالي من الفرن بعد ما طابو. هذا هو الشكل ديالهم كيف كيجي مزيون بزاف، كيجيو محمرين كيجيو منفخين ومفشفشين، كيجيو رائعين ومزيونين. وحتى في المذاق يعني ما كاينش واحد الفرق كبير بينه وبين الخبز العادي. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وتجربوا هاد الخبيزات وتبارطاجيوهم مع الأحباب والأصحاب باش تعم الفائدة تكون إن شاء الله صدقة جارية. وإن شاء الله ما تبخلوش عليا بالاشتراك ديالكم والاشتراك ديالكم وتفعيل الجرس ديالكم باش يوصلكم كل جديد. دمتم في أمان الله ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. تبارك الله عليكم.